السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شخباركم؟ ان شاء الله اتمنى تكونون بخير. طبعا بالفيديو السابق كان الفيديو تعريفي عن الطيور، وهاي الطيور مثل ما تشوفون. طبعا خلينا ننطيها اكل. مثل ما تشوفون اخوان، هاي الطيور. هسه راح نروح نشوفكم اعذروني، طبعا انقطع التصوير لكن ماكو مشكلة. نروح هسه نشوفكم، اكو عندنا طيور بيضات، هذا من ضمنهن هذا الفحل عند النثية مالته بيضة. بسم الله. هاي اخوان، مثل ما تشوفون هاي الطير عندنا بيضة. عندنا هنا ايضا هاي تشوفون هم هنا عندنا ان شاء الله بيضتين، وان شاء الله يفرخن. طبعا هاي الطيرة اخوان، هاي الطيرة هاي صار لها يمكن فوق الاسبوع، ولا هاي اللي هنا هاي ما صار لها كثير. اتمنى تحطون لايك على الفيديو هذا. ما تشوفون اخوان هاي الطيور. اتمنى تشاركون هذا الفيديو لاصدقائكم. هاي الطيور اخوان مثل ما تشوفون. طبعا هذا الطير هذا صراحة اشوفكم هذا اخوان، هذا الطير اللي بالوسط هذا يراد نجيب له ثاية ان شاء الله، راح نجيب له ثاية. وهذا طبعا هذا الطير هذا اللي وحده مثل ما تشوفونه، هذا طبعا مو مزاوج يا اخوان، يعني مزاوج بس مزاوج هاي الطيرة هاي مثل ما تشوفون، هاي الطيرة مزاوجها، واحنا نريد نجيب له طيرة من التار من هذا المضبوط حتى على مود يطلع خوش دور، لان هو ما شاء الله شوفوا الطير، طير نصبه هذا اخوان، هذا هو الطير. وعندنا هذا الطير قلت لكم هذا الطير ما مزاوج، هم ان شاء الله نجيب له ثاية. عندنا هذا النثية ما، هذا النثية مالته جوها ابيض اللي صاير، هذا اللي جاي ينظف جسمه هذا مثل ما شفت، هذا مزاوج وعنده بيض، شوفتكم البيض ماله. وهذا ايضا مزاوج، هذا هم ايضا عنده بيض، الثانية مالته تشبهه مشابهات. وهاي كل الطيور يعني هاي عرفتكم عليها، واتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم ان شاء الله. لا تنسونا اخوان من اللايكات، واكتبوا لنا فكرات بالتعاليق حتى نستمر ان شاء الله، ننشر المقاطع والفيديوهات. اتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم. هذا فيديو. بسيط يعني هذا الفيديو. واكتبوا لي بالتعليقات ارائكم، تعليقاتكم حول هاي الطيور. وبس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.